مرحبا شباب. اليوم حاب أقولكم شو في ألعاب مجانية منزلة على الجوال. راح أعمل فيديو آخر عن الألعاب المدفوعة، ولكن قبل ما نبدأ في 3 نقاط حابب أكد عليها. النقطة الأولى إنه لما نقول مجانية نقصد إنها فعلا مجانية، بحيث تقدر تخلص طور القصة كامل بغض النظر بعد شهر بعد دهر، بعد أنت وهمتك يعني. بس المهم إنه بدون ما تدفع قرش واحد، مش زي بعض الألعاب اللي لما توصل فيها المستوى مثلا 30 وتكون عاد أنت مسكين أدمنت عليها وخلاص وقعت في الفخ، يجي يقول لك: لكي تهزم التنين الأزرق عليك أن تشتري سيف النار من دكانة العم أبو السعيد، ويكون طبعا سعر السيف مبالغ فيه مساوي لثمن لعبة كاملة وأحيانا أكثر. النقطة الثانية، مواصفات الجوال اللي أنا بستعمله. الجوال اللي أنا بستعمله هو جوال سامسونج نوت 10 لايت، معالج 8 نواة، والرامات 8 جيجا، بنظام تشغيل أندرويد باي. فأي جوال مواصفاته قريبة من هالمواصفات راح تشتغل مع الألعاب بكل سلاسة بغض النظر عن موديل الجوال. وبالنسبة ليد التحكم، يد التحكم اللي أنا بستعملها هي يد تحكم USB وليست بلوتوث، لأنها أسرع في نقل المعلومات، يعني أجزاء من الثانية، ولكن بتفرق مع المحترفين. طبعا عارفين قصدي كويس، البروفيشنالز. إذا كانت اللعبة تدعم يد التحكم، طبعا يد التحكم اللي أنا بستعملها من نوع ريزر اسمها كيشي، يد USB عادية. أوكي، فإذا كانت اللعبة بتدعم يد التحكم راح نذكر هالشي بالفيديو. وأخيرا، ظهور ترتيب الألعاب بالفيديو راح يكون حسب الترتيب الأبجدي وليس بناء على أي تقييم رسمي. والآن خلونا نبدأ. لا طبعا يا جماعة، بمزح معكم. هاي اللعبة نزلتها بنتي على الجوال وبتلعب فيها من وقت لآخر، حبيت أمزحكم شوي. اللعبة الأولى معنا هي لعبة أسفلت 9 ليجندز، لعبة سباق السيارات الأحدث في السلسلة، وهي لعبة غنية المحتوى سواء كان من مضامير سباق أو حتى سيارات وتعديلات. ممكن تلعب اللعبة أونلاين مع الأصدقاء بماركات سيارات حقيقية وحلبات سباق من أماكن واقعية. اللعبة تدعم يد التحكم. اللعبة الثانية معانا هي لعبة كريزي تاكسي كلاسيك الشهيرة من إنتاج شركة سيجا. صدق أو لا تصدق عزيزي، اللعبة مجانية بالكامل، وهي عبارة عن محاكاة للنسخة الأصلية على جهاز الدريم كاست بكل التفاصيل والذكريات الرائعة. الهدف من اللعبة هو توصيل أكبر عدد ممكن من الزبائن في وقت محدد وبطريقة مجنونة لكن لذيذة. اللعبة تدعم يد التحكم. اللعبة الثالثة معانا هي لعبة من فئة الميوزك أو الريتم، اسمها Colorful Stage من سلسلة هاتسوني ميكو الشهيرة والمملوكة لشركة سيجا. اللي يعرفني كويس يعرف أني أحب هذا النوع من الألعاب، وأنا بصراحة أعتبره نوع من أنواع الجلسات والاستجمام المجانية. اللعبة تحتوي على معظم أغاني هاتسوني ميكو الشهيرة، وفيها طور القصة. تقدر تعيش جوك مع اللعبة من خلال اختيار شخصيتك المفضلة والتعديل عليها. اللعبة الرابعة معانا هي لعبة ماريو كارت تور، اللعبة رقم 1 عندي من ألعاب الجوال، وبصراحة اللعبة إدمان على الآخر. يعني أنا صرت ألعب فيها على مدى سنة كاملة تقريبا لأكثر من 380 ساعة. حرفيا بلعبها في أي مكان تتوفر فيه تغطية إنترنت. اللعبة فيها طور منفرد وفيها أيضا طور اللعب الجماعي أونلاين. اللعبة مليئة بالمهام اليومية والمسابقات الأسبوعية، وبإمكانك تلعب فيها بمنظورين، البورتريه أو اللاندسكيب. اللعبة الخامسة هي لعبة Just Dance Now. في حال كان الجو غير مناسب للخروج عطلة نهاية الأسبوع، اقتنس الفرصة ونزل اللعبة على جوالك وجوال أبنائك، وابدأوا بممارسة الرقص لقضاء وقت وذكريات لا تنسى مع الأحباب، واحرقوا بعض السعرات الحرارية.
طبعا اللعبة بتحتاج إلى شاشة عرض بشرط تكون متصلة بالإنترنت أو تكون شاشة ذكية، ويقوم الجوال بنقل حركاتك للشاشة واحتساب النقاط. اللعبة السادسة معانا هي لعبة ميجا مان إكس دايف على الموبايل. طبعا أي لعبة لميجا مان تنزلها وانت مغمض على مسؤوليتي الخاصة. ميجا مان من الشخصيات المميزة من أيام الطفولة، بلا مبالغة لعبت معظم أجزائها. بالنسبة لهاي اللعبة هي امتداد لسلسلة إكس بنفس الساوند تراكس الأصلية للسلسلة، مع كمية كبيرة من الشخصيات والأسلحة اللا متناهية. اللعبة بالمناسبة تدعم يد التحكم. معانا لعبة مودرن كومبات 5، الإصدار الخامس من السلسلة، وهي لعبة شوتينج من المنظور الأول. طور القصة فيها غني بالأحداث والمراحل، وبتقدر تلعب فيها أونلاين مع الأصدقاء من خلال طور اللعب الجماعي بالقوانين التي تناسب حضرتك: موت مفاجئ، احتلال العلم، فري فور أول، يعني العب على كيفك. طبعا كمية لا حصر لها من التعديلات سواء كان على الشخصيات أو الأسلحة أو العتاد، واللعبة طبعا تدعم يد التحكم. صدق أو لا تصدق، اللعبة الكلاسيكية سونيك سي دي مجانية أيضا بالكامل، وهي عبارة عن محاكاة للنسخة الأصلية اللي صدرت على جهاز السيجا ساترن بنفس التفاصيل والجودة العالية من رسومات وصوتيات. حتى مقطع الانترو السينمائي اللطيف اللي في البداية ما نسوا يحطوه في اللعبة. اللعبة من فئة البلاتفورمر ومناسبة لجميع الأعمار وبتدعم يد التحكم. آخر لعبة معانا من إنتاج سيجا أيضا، وهي اللعبة الشهيرة سوبر مانكي بول ساكورا إديشن، لعبة من فئة الأركيد، وهي عبارة عن محاكاة لنسخة الأركيد الأصلية اللي صدرت عام 2001 في صالات الأركيد في اليابان. نسخة الجوال تتحكم فيها بواحد من 4 شخصيات بداخل كرة شفافة عن طريق تحريك الجوال بالاتجاه المطلوب، والهدف من اللعبة هو توصيل الكرة لنهاية المضمار وتجميع أكبر عدد ممكن من الموز. بالهنا والشفا، بس لا تكثر عشان صحتك. وبهيك أعزائي بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا كانت هذه أول مرة لكم لا تنسوا تسووا سبسكرايب، واكتبوا لنا في التعليقات عن لعبتكم المجانية على جوالاتكم الخاصة، وعلى أمل نتواصل قريبا في فيديو جديد لاحقا.